أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ألا تتركنا من وهولنا والقدرتين بالزكاة والمنين. ألا تريد الصبر وسلك يرجون من أبشرهم جمعنا بدنا نقول تدور مربي بابا يشوفنا شوفنا ترينيا جمع باي ترينيا تمہارا دربار بكو كربش بيتا حق الله الله بدنا حق بينا مرتين مصطفى زندگی بلا الله زريا كذريا بالبابا كذريا بالرحمن Allah Allah محمد رسول الله